يا صباح الجمال، صباحكم جمال وروقان في هذه الحلقة الجديدة من سيلفيديو. هذه الحلقة بالنسبة لي مميزة لأني بعتبرها من مكان أنا بعتبره من جنة من جنات الله في الأرض، وهي جزيرة موريشيوس. هوريكم لقطة كده سريعة عشان تدركوا ما مدى يعني إن الأرض فيها جنات، ولكن قل من يعلمها. أنا هقعد هنا وهسجل الحلقة. فانا بحب الجزيره دي لله في لله كده. يمكن هقول لكم مفاجاه كده غريبه. في يوم من الايام ايام ما كنت في المشاكل والضغوط واللخبطه اللي كانت عندي، كان وضعي المالي تقريبا بلا مبالغه اقل من اي حد بيسمعني دلوقتي، بلا مبالغه. الا طبعا هتلاقي نسبه مئويه بسيطه جدا ممكن يبقى اقل مني. كان اياميها عندي ديون تقدر بالملايين، وكان عندي ناس رفعوا عليا قضايا، وكان عليا قضايا يلا الله يسامح بقى اللي كان السبب. المهم، فكنت في التوقيت ده في قمة الضياع. واكيد لو شفتوا قصة احمد عمارة مع النعيم، الفيديو على اليوتيوب، كنت بتكلم فيه عن بعض الموضوع ده وازاي عدى، وازاي لما غيرت افكاري وانتبهت للقانون الكوني ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم. فمن ضمن الحاجات اللي كنت بعملها اني كنت بفتح سطح المكتب، عارفين الديسكتوب، واجيب الصور الخلابة الجميلة بتاعة الديسكتوب واتفرج عليها واغمض عيني واتخيل نفسي في المكان ده. فانا النهارده في مكان احلى الف مره من اي سطح مكتب او ديسكتوب ايمج كنت مشغلها وبتفرج عليها. المهم، النهارده هتكلم في حاجه متعلقه بالموضوع ده برضو. خليني كده عشان كمان يبقى خلفيه البحر من ورائي. هتكلم في حاجة متعلقة بالموضوع ده، وعاوزكم تركزوا عليها لأنها أنا شايفها من خلال الجلسات اللي بتقابلني. يعني ناس بيعانوا معاناة شديدة عشان مش منتبهين للجزئية دي. جزئية إن أنا متحمل بشدة مسؤولية غيري، متحمل مسؤولية إنه يكون عايش سعيد، متحمل مسؤولية رزقه، متحمل مسؤولية إنه ينجح في حياته. ممكن أكون أخ بقى أو أخت أو زوج أو زوجة أو ابن أو ابنة. وأنا اتكلمت في ده بالتفصيل في محاضرة كيف تصل للسلام الداخلي. إن الإنسان اللي بيبقى شايل مسؤولية غيره وعايش في حالة من الضيق والألم والمعاناة ممكن يستمر كده فترة طويلة جدا، ويكون بيدمر نفسه، بيضغط نفسه، بيتألم، بيعاني، وبياخد أو بيعطي لغيره الفتات. بيكون بيعاني جدا، وبعد فترة ممكن يحصله مشاكل كتير جدا، وفي الآخر لما يقع هتلاقي كل اللي كانوا حواليه بدأوا ينفضوا، واللي كان بيستنفع منه بدأ يبعد، وكان من غير ما ياخد باله بيجذب لحياته المستغلين من الأصدقاء أو الناس الزملاء اللي حواليه، وهيتبقى قليل جدا من الناس اللي ممكن يساعدوه. فالفكرة بتاعت حلقة النهاردة حاجة أنا عملتها في حياتي لما سمعت المعلومة دي، وكانت بالنسبة لي مدمرة. إن أنا، أو مش مدمرة، أنا آسف، إن أنا كانت صادمة جدا. معقولة يعني انا عندي بابايا عايز اساعده واعمل حاجات حلوه تفيدهم، والدتي عاوز اخليها تبقى سعيده مستمتعه، الناس اللي حواليا معقوله انا اسيبهم واركز في نفسي بس وماليش دعوه بحد وهو ده الصح؟ ودي كانت المعلومه اللي قعدت في الاول زي ما قلت لكم مش قادر اطبقها، حاسس انها صعبه، حاسس انها شديده عليا. بس قمت في يوم من الايام واخد قرار. انا الفتره دي انا رقم واحد، مش مهم اي حد تاني، هركز في نفسي وبس. وانتبهوا بقى، اللي يزعل يزعل، اللي يتقمص يتقمص، اي حد من اللي حواليا هيقول عليا كلام سلبي ولا هيفرق معايا. الاهل طبعا، الاب والام ممكن بطريقه راقيه كده اعتذر لهم، انا مزنوق جدا، عندي لخبطه شديده، لازم اركز الفتره الجايه عشان ما يحصلش مصايب اكتر من اللي انا فيها. وده اللي حصل لي، واخدت القرار. وكان قرار بالنسبة لي متعب أو مؤلم أو كان شديد أوي أوي أوي.
ايه نتيجة القرار ده بقى؟ كان من نتيجة القرار ده ان انا قمت ناقل من البيت اللي كنا فيه، احنا كنا في المنصورة مع اهلي وعيلتي، وقمت رايح واخد بيت تاني لوحدي في القاهرة. وانتبه كده، قعدت سنتين مفيش مخلوق يعرف عني حاجة بمعنى الكلمة إلا مكالمات سريعة، وكل فترة كده زيارة عائلية سريعة وارجع تاني. لكن لا بعمل حاجة لحد، ولا بساعد حد، ولا حد له علاقة بيا نهائي. سنتين كاملين مركز، بقرا وبتعلم، بحضر كورسز، لو ينفع اخد في مكان باخد، لو ينفع اونلاين اخد كتب، اطور اطبق المعلومات اللي كانت ليها نتائج بستمر عليها، اللي كنت بطبقها فترة الاقي ملهاش نتيجة ارميها واشوف غيرها. المهم سنتين كاملين من التركيز على نفسي فقط، مش شاغل دماغي بأي حاجة. وكانوا من أروع الطفرات اللي حصلوا في حياتي، إن أنا شلت كل المسؤوليات، تحررت من كل المسؤوليات اللي حواليا، بقيت شايل مسؤولية نفسي بس، لأن ربنا أمرنا يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم. وفي آية تانية ليس عليك هداهم، ودي آية تشمل حاجات كتير. ليس عليك هداهم يعني مش عليك نجاحهم تهديهم للنجاح، ليس عليك هداهم مش دورك تخليهم يهدوا للدين، مش دورك تبقى بترزقهم للرزق. انتبهوا عشان دي حتة خطيرة قوي، ان انا ممكن لو اهلي فقراء فانا مطالب بالاكل اللي يحميهم من الموت من الجوع، مش الرفاهية يعني الحاجات الطبيعية. الحاجة الطبيعية الفطرية ده اللي انا مطالب بيها، لان انا راجل او انا ذكر. ده احيانا بعض البنات بيعملوا كده وبيدمروا نفسهم للاسف. بتلاقي البنت شايلة هم عيلتها وبتشتغل وطالع عين اللي خلفوها، انا اسف في اللفظ يعني، واخواتها الذكور، ما تزعلوش مني والله العظيم انا بحبكم يا اخواتها، بس هقول لفظ قاسي شويه. اخواتها الذكور زي الشحوطه كده قاعدين ما حدش بيعمل حاجه، والبنت هي اللي شايله كل حاجه. فانا بقول انت اللي غلطانه وانت المسؤوله. ممكن تكوني بتدمري نفسك، قدامك مستقبل ممكن تطوري نفسك فيه، منع نفسك عنه عشان متحمله مسؤوليه غيرك، فبتستحقي الثبات في مكانك او التقهقر للخلف، او ان حياتك تتاخر ومستقبلك يبدا يضيع منك ويتفلت منك لانك قلبتي الموازين. طيب هل انا كده ممكن اكون بحرض الناس على ان هم يبعدوا عن ان هم يساعدوا الاهل؟ لا، كمل بقى القصه اللي حصل. المهم فلما عملت كده فعلا سنتين كاملين انعزلت عن العالم، طورت نفسي جدا جدا جدا، وبدات اتعرف، بدات انطلق في حياتي وابدا اصعد واكبر واكبر، والناس تعرفني في على المستوى المحيط بينا، وبدات اعمل دورات وكورسات. وبعدين ايه اللي حصل بقى؟ ساعتها كل حياتي بدات تمسك تراك الصعود، وحصل بقى الجواز واتجوزت، وبعد كده بدات الناس تعرفني اكتر، وبدات اطلع في التلفزيون وتك تك تك تك. لما ركزت في نفسي، الثمرة اللي خدتها في السنتين دول خلتني ركز معايا كده. لما كنت زمان بساعد أهلي كان ممكن أكون بساعدهم ب50%، ب70% من دخلي، خلاص. فكان بيعمل لي إرهاق شديد. مثلا المبلغ اللي كنت ممكن أديه لهم أو الحاجة اللي ممكن أبقى عايز أساعدهم فيها. طبعا أهلي، طبعا والدي دكتور في الجامعة رائع وحياتهم رائعة، بس أنا كنت عايز أعمل حاجة، أنا بحب أفيدهم. فكنت لما بعمل حاجة كانت بتبقى 70% من أهلي، من دخلي. لما ركزت في نفسي السنتين دول وبدأت حياتي تتطور، بقى نفس الحاجة اللي أنا بعملها عشان تساعدهم بقت 5% من دخلي، فزودت عملت ضعفها، فالضعف بقى 10% من دخلي. وبدأ دخلي يكبر وشهرتي تكبر ونجاحي يكبر ويكبر ويكبر، عشان ركزت في نفسي رقم 1 ثم الآخر رقم 2. خد وقتك. دلوقتي وصلت لمرحلة ان انا اي حاجة بعملها لهم بتبقى رائعة جدا جدا جدا، ومهما كان تمنها ومهما كان قيمتها المادية لا تساوي 5 ولا 10% من الدخل، ولا حتى ساعات توصل، ولا ساعات 4%. وكان من محصلة الكلام ده ان انا قعدت فترة مشغول جدا عن اهلي وعن عيلتي. ففي يوم لو شفتوا الفيديو اللي فات اللي سجلته مع والدي، طلعت معاه وكنت بقدم له هدية في منتجع صحي قعد شهر كامل فيه، بقى عايز يبقى صحيح متعافي. ده كنت مستحيل اعرف اعمله ايام ما كنت في مشاكل. ودلوقتي انا في موريشيوس طالعة بس انا ومامتي حبيبتي والدتي الجميلة، عشان اخليها تستمتع وتسعد وتعمل كل اللي عايزاه باستمتاع. بقيت بعرف اعمل ده بسهولة جدا من غير ارهاق. شغلي ماشي، سايب شغلي وسايب موبايلاتي ومنطلق
ولا اي ارهاق ولا تعب ولا معاناه. والغريب لما كنت بشير على السوشيال ميديا واحنا جايين واحنا بنصور الاماكن اللي فيها دي، الناس كلها ايوه يا بختك، ايوه نفسنا نعمل كده. ما انت عمرك ما هتعمل كده وانت مركز على غيرك. التركيز على الغير، في ناس فاكرين انه محدود. التركيز على الغير ببساطه، وركزوا بالله عليكم، معناها ان انت ربنا مديلك افكار، الافكار بتولد طاقه جواك. ركزوا في الجمله دي. الطاقه دي في احد العلماء قال عنها تعدل انفجار نجم في السماء. انت متخيل يعني ايه؟ ان طاقه تحركك ممكن تحرك الارض من مكانها. تقوم انت مركز على غيرك بانتقاد، او مركز على غيرك بانك تقعد تعلق عليه، او مركز على غيرك بانك تقعد تتريق، او تقعد تشوف ده بيعمل ايه، جيرانك، المذيعين، الفنانين، السياسيين، الحكام. فانتبهوا بالله عليكم، في ظاهرة بدأت تطلع دلوقتي من ناس رائعين والله العظيم، وفي المستوى العلمي كبار من غير ما اقول اسماء، ولكنهم بدأوا يركزوا ويقودوا أفكار متابعيهم الآن في التركيز على الغير، والتركيز على سلبيات الحكومة، والتركيز على أن أنزل مقاطع لفلان وفلان وأبدأ أتريق وأقول ما ينفعش الكلام ده. ده إهدار مدمر للطاقات. هتنجح إزاي وأنت بتعمل كده؟ هتنجح إزاي وأنت مش مطلع كل الطاقة دي بيور قوية لحياتك ولمستقبلك، وموجهها للفيجن والرؤية بتاعتك في المستقبل؟ فده من ضمن التركيز. او التركيز ان انا كل طاقتي احمي حد، او كل طاقتي اهدي حد، او كل طاقتي ضايعه ان عايز احمي فكره معينه، او احمي جروب معين، او تجمع معين، او جماعه معينه. ايا كان اهدار الطاقات، خد قرار من النهارده، انا هركز على نفسي اولا. كلنا هنقف قدام ربنا فرادى، هنتحاسب على اللي بنعمله. ولو كل حد بيسمعني دلوقتي بدأ بنفسه الآن، خد وقت اللي هو شايفه مناسب، شهر، 2، 10، 5، أسبوعي، سنة أقصد، هركز في نفسي وهحط خطة وهبدأ أطور نفسي، ساعتها هيحصل حاجتين: اللي حواليك هيزعلوا منك وهيتضايقوا، وهتسمع كلام تلقيح وكلام زعل والناس اللي ممكن يكونوا من بعيد، مش من المقررين بقى، من البعيد اللي كانوا مستنفعين منك، هيتهموك اتهامات بشعة، وهيتهموك انك مقصر، هيبتزوك عاطفيا، الايموشنال بلاك ميل او الابتزاز العاطفي. اوعى يأثر فيك هذا الابتزاز. بعد فترة هتنجح وهتكبر وهتعمل حاجة كبيرة قوي، ممكن يكونوا ولا واحد فيهم يعرف يعملها. ساعتها هينسوا كل الكلام ده، وهيبقوا عايزين يتقربوا إليك ويفرحوا حتى لما تتصل بيهم أو تكلمهم أو تكون معاهم أو تقدم لهم أي حاجة جميلة. وهتعرف ساعتها تساعد أكبر عدد من الناس فوق ما تتخيل. في جملة سمعتها زمان وكانت من ضمن الحاجات اللي أثرت فيا: أكبر خير ممكن تقدمه في هذا العالم إنك ما تفضلش فقير، إنك تنتقل من حالة الفقر لحالة الغنى. فإذا عاوز تفيد العالم اللي احنا فيه الآن، انتقل إلى حالة الغنى. ساعتها هتقدر تساعد وتفيد وتحقق ما لا يمكنك أن تتخيله لما كنت في حالة فقر أو في حالة لخبطة في الحياة أو ضغوطات أو معاناة. يا رب تكون حلقة فادتك. من النهاردة اقعد مع نفسك كده، شوف كم المسؤوليات الرهيب اللي انت فرضه على نفسك معرقلك ومثبتك في مكانك وموقفك، وابدأ تحلل تدريجيا من هذه السلوكيات أو من هذه المسؤوليات. ركز في نفسك، انطلق، فيد نفسك، طور نفسك، ثم بعد كده ابدأ شوف هذه المسؤوليات، هتلاقي نفسك بتفيد آلاف الأضعاف مما تتخيل. يا رب يجعل كل أيامكم سعادة وروقان واستمتاع على الدوام. هسيبكم بقى مع بعض اللقطات الرائعة الجميلة المفيدة في هذا الجو الطبيعي، تعمل ريلاكس كده، تتفرج على الدنيا بجمالها وحلاوتها وطبيعتها من فوق ومن تحت وبالصوت الطبيعي في بعض اللقطات، علشان تبقى ريلاكس مستمتع في هذه الجنة من جنات الأرض. بحب دايما المتابعين أصور لهم الحاجات دي كلها عشان تعيش المشاعر كأنك في المكان، فتستحضر الطاقة، تشكر ربنا من قلبك قوي على هذا النعيم اللي موجود في الأرض، تعرف الأرض فيها إيه عشان تبقى وإنت بتحط خططك تبقى عارف
لما تعيش هذا النعيم وتشكر ربنا من قلبك عليه، ربنا وعدنا لئن شكرتم لأزيدنكم، وشكر الله على المشاعر والأحاسيس وعلى الخيال هيزيد. فلما هيزيد أكيد سيصبح واقع بإذن الله ملموس تعيشه، بس لما تمخمخ وتتكتك وتنطلق. مش هيصبح واقع كده وانت قاعد مكانك بروقان ما بتعملش حاجة. لا، احنا بنروق وبنعيش المشاعر وبنستمتع بيها. يمكن انا عامل كورس كامل عن الجذب اسمه تطبيقات قانون الجذب، عشان الناس اللي مش للاسف مش فاهمين قانون الجذب او بيطبقوه غلط، او سمع عنه وبقاله سنين مش لاقي نتائج لانه فاكر المعلومات بس تغمض عينك او تستمتع فحياتك هتتطور. لا، الخطوات ببساطة هتعيش المشاعر، هتستمتع، هتبقى رايق وهادي وفي مشاعر متعة. لما هتبقى كده هيجيلك أفكار إيجابية تخرجك من اللي انت فيه. لما تقوم تنفذ الأفكار دي وتاخد الخطوات، ساعتها هو ده وقوع الجذب في حياتك. ربنا يجعل كل أيامك جنات ونعيم وروقان على الدوام. ويلا بينا للاستمتاع والاسترخاء في جنة من جنات الله في الأرض.